عندك دبلوم اف بي بي تي باغي تكمل ليسونس بروفيسيونيل في لو ان سي جي، هاد لا فيديو موجهه ليكم في قناتكم امينه ليرنين على بركه الله. السلام عليكم. بالنسبه للناس اللي عندهم دبلوم او اف بي بي تي وبغاو يكملوا الباركور ديالهم سكولير ليسونس بروفيسيونيل او ان سي جي، هاد لا فيديو ليكم. غادي ندوي بلي بريسيزمون على لي بيرسون ديبلومي او اف بي بي تي في ليستا، حيتاش حتى انا خديت ان ديبلوم او اف بي بي تي وتقبلت باش انني ندوز كونكور او ان سي جي ليسونس برو اللي هي بروفيسيونيل، وتزيد باش انني نقرا ليسونس بروفيسيونيل. داكشي علاش هاد لا فيديو سادغاس لي بيرسون ديبلومي او اف بي بي تي، حتى لي بيرسون اللي عندهم دي ديبلوم ولا دي دوغ وبغاو يكملوا ليسونس برو. Personnellement, انا عندي ان ديبلوم تي اس جي او تكنيسيان سبيسياليزي اون جيستيون دي زونتربريز، خديته في 2018 وتسجلت في لو ان سي جي. درت البري انسكريبسيون في لو ان سي جي في 2019، يعني انا دفعت الكونكور لو ان سي جي في 2019. حيتاش ديك الساعه تعطلوني لي دوكيمون ما حطوهم لينا ما عطاونا لي ديبلومي ديزاتيستاسيون حتى داز شي 6 شهور، يعني دوزو الناس لي كونكور. مهم باش نمشي دقه دقه. اول حاجه بالنسبه لو ان سي جي، خاص تكون عندك ايموسيون في الباك، يعني تفوت 12، وفي الدبلوم حتى هو تكون عندك لا مونسيون، يعني تكون عندك في لي دو زاني فوق 12. هذا هو لا كونديسيون، هذه هي لا كونديسيون. وكتسجل في لانسكريبسيون، كتسجلي ولا كتسجل كدير البري انسكريبسيون في لو سيت. ها نتوما درتو لانسكريبسيون في لو سيت، شنو هي ليتاب سويفون؟ هي تمشيو تخدموا لي ماتيير اللي عارفينهم كيتحطوا. مثلا دافعين ليسونسيونيل مانجمنت، يعني خصني انا نعرف لي نوسيون دو باز ديال المانجمنت، خصني نعرف لي نوسيون دو باز الماركتين، مانجمنت ديال اس 1 ديال اس 2. وي في ليستا كاين عندنا واحد الماتيير سميتها l'environnement des entreprises. ما كايناش عندنا ماتيير سميتها مانجمنت. كندوي انا على تكنيسيان سبيسياليزي جيستيون دونتربريز. ما كناش قرينا المانجمنت، اما العكس ديال لافاك كيقراو مانجمنت اس 1 و اس 2. مهم كتكون ميتريزي ديك الانفيرونمون دي زونتربريز، عارف شويه في الفينانس، شويه في الفيسكاليتي، يعني لاكtualité، يعني كتقلبوا على دوك لي سوجي داكtualité اللي كاينين وكتحاولوا تخدموهم. بالنسبه للكونكور اكري عطاونا دو كيسيون، بعدا راه في ديك لا ليسونس بروفيسيونيل اللي دوزت انا ما كانش الكونكور اورال، كان غير ليكري. وكانوا فيه جوج ديال لا كيسيون. واحد لا كيسيون كانت ديريكت والاخرى كانت سو فورم دين ديسيرتاسيون. اللي مازال ما كيعرفش كيفاش يكتب ان ديسيرتاسيون، هذه هي الفرصه باش تعلموا باقا الوقت. عندنا اون كيسيون دايريكت كانت على لي ستيل دو ليدرشيب ولا لي سيستيم دو مانجمنت، ما بقيتش عاقله 100%، ولكن كانت اون كيسيون فريمون راه فاسيل. غير الا كنتي ميتريزي داك لونفيرونمون، الا كنتي فاهم غير المانجمنت راه غادي تجاوب عليها 100%. دوزيام كيسيون كانت على حيتاش دفعنا المانجمنت لوجيستيك، باردون مانجمنت توريستيك. تعطات ان كيسيون ديسيرتاسيون اللي هي لامباكت ديال لا لوجيستيك و لو نيفو دو لوجيستيك على لو ماروك. بحال في هذا العام دابا عندنا كوفيد، يقدروا يقولوا لامباكت ديال كوفيد على اللوجيستيك. غير بالنسبه للناس اللي ما عارفينش كيفاش كتكتب لا ديسيرتاسيون، مثلا انا كيتعطاني ان سوجي ياك. بالنسبه للديسيرتاسيون كيكونوا فيها 3 د الفقرات، كتكون انتروداكسيون ديفلوبمون اي كونكلوزيون. بالنسبه للانتروداكسيون كنحاول نهضر على داك الموضوع اون جينيرال وكنعطي دي كيسيون. دوك لي كيسيون اللي كنحط في لانتروداكسيون كنجاوب عليهم في الديفلوبمون، وفي لا كونكلوزيون كنعطي واحد لا ديسيزيون اللي هي فينال. مهم بالنسبه ليسونس بروفيسيونيل اللي كنت انا دوزت، هادو هما لي كيسيون اللي تحطوا. وكنظن راه اي ليسونس اخرى، يعني اي ليسونس بروفيسيونيل في نفس في لو ان سي جي في ديفيرون برونش راه غادي تكون بنفس الطريقه، يعني كيتحطوا دي كيسيون. خاص الانسان غير يميتريزي لي شوز ديالو، وان شاء الله ما يكون غير الخير.
كما قلت لكم في 2019 كان غير كونكور اكري اللغه لديك الساعه ما دارش. هاد العام ما عرفتش، ممكن يديروا لغه بسبب هاد الظروف يديروا اونلاين، وممكن يديروا ليكري، مازال ما بينش. مهم بون شانس بون كوراج، كنتمنى لكم التوفيق والله يوفقكم يا ربي. كنتمنى ايغالمون تكون لا فيديو عجبتكم واستفدتوا معايا. على بروشين.